صبحكم الله بالخير والعافية. اجيتكم منتج جديد. طبعا تردين تفتيح وقصر شعر بدون تلف ويوصلك اقل شيء درجة 9 وفوق 9. توفر من جديد سطل blonder مس الايطالي. طبعا هذا يجي ابيض ويجي ازرق. السطل يحتوي على 2 كيلو، يعني كمية توفيرية صالونات الحلاقة. هذا منه وبيه حماية الاوبلكس، يعني منه وبيه حماية. هذا ما يفور عندك اثناء الخبط. تعرفين اكو بلوندرات تظل تفور، يعني من كثر الحرارة مالتها ومن كثر التركيز مالت التفاعل ويا الاوكسيدان. هذا راح يشتغل لك، تقصرين بيه، تخصلين بيه، تسحبين بيه الوان، ابد ما بيه تلف للشعر. طبعا وهذا حكي الزبونات اللي سحبنا من اخذنا من عندي وسالتهم عليه، قالوا سمير هذا ابد ما بيه تلف وما يفور، يعني ما يفور عندكم بالطاسه. واللي جاي احكي انتم تعرفوه كل الزين، صالونات الحلاقة. توفرت كمية في كوزمتيك عيون الصبا، بغداد الشعلة، سوق النصر، مقابل سنتر ماريا الازياء العرائس، داخل فرع امير الخياط ابو الجبل. اذكركم برقم التليفون اللي حاب يتواصل عليه 077 2561 3888. في امان الله وحفظه.